wanni bareedaan sunnaa ergama rabbii qabachuu caalaa bareedu hin jiru. Ammoo sunnaa ergama rabbiitti dalagachuu caalaa wanni bareedu hin jiru. Rabbii warra itti dalagatu nu haa taasisu. Dogongoroota lama kan namni tokkolleen irraan beeyne ka Ramadaana keessatti raawwatuun isinii hima. Dogongoroonni sun lamaan maali yoo ka jettan taate jalqaba irratti namni tokko wayita mu'adhinni adhaane faxaraaf dhiyeeffate gariin nama maal godha timira isaa harka fudhateetiin bishaan of bira qopheeffate maal jedha dhahaba bismillaahi dhahaba dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah jedhee nyaata. Kuni dogongora. Akki sirrii hoo akki silaatahuu qabu bismillaahi jettee timira kee nyaattee bishaan kee dhuyde achi booda ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله جتشو قبدا جتشو مالي فيو كجتو تاتي ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله جتشو ديبون الراديمي هدجيتي أجري لنا سبت جتشو أصو بشان اللوغين أصو تمرا نياتين ديبوتم تسر راديمي هدكم تجيئه كنافو مالتو درسري درا فطرتي بسم الله جتي تمرا كي أفان كاتي بشان لويدي أتشبودا وانياتي ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله جت جيتشو إيجا بشان فدتي تمرا فدتي تكو وان نقوق أبدو يوكام من لغرتني كتمرا قمن اللين وان الرفت أرودا دورتي تكو فتعري بودا أتشبودا دعاين اتعان ساجتشو إني لما يسادا دو قنقوري لما يسادا دعائي يرو فطران بودا قدام نموني توكو توكو مال جدا اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وعليك توكلت وبك آمنت جدا. دعائين كن دعائي حديثا ثبت يصنتهين حديثا إرقام ربي ثبت يصنتهين صحابة جدامي نجرة هاتهوتي دعائين إرقام ربي ثبت إسي أصنتهين ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله جتشتو حديثا إرقام ربي ثبت جتشو تون أمو اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وعليك توكلت وبك آمنت جتشون دعائي صحابة ثبت ملي تإرقام ربي ثبت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله جتشورا هندكينا ربين نمسونا إرقام ربي رجرات ربنا واتاسسو وأن كان هندكيسانو ولي الشير قدا اسمرتنو يرو فطرتن وفيفيس أنافس دعائي كدا هذا وبلا التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.